زلزال، حان وقت الانزال، تم الهبوط على اخو السكرجي من قبل سلاس. ها لك لقبوني على خواتك الخيال، اليوم على كس خواتك عريبات، تندقون بي يا فروخ يا جهال. اذا خيتك تنادي يا صاحب الجلال، يا للهول ماذا ارى من تاريخ المواقع، تطبق عليه زرزرة لا اختك بالمجزرة. صدق اندقيت بابوكم لك الخرا، شنو الباع اختك من الجرى، شاهد ربك لعنيجك من ورا. راح ادقكم بالقندرة، شرفك ادفنه بالمقبرة، كبيركم بالشدة حسرة، شناي مفاريخ اختك سكرجي كسر احد ملها، منيتها ودقها بالنحال الصفراء. ولك راح البسك تنورة واسوي اختك لي مرة. مفاريخ فاريخ سكرجي، شفت اختك اثنين نايمين عليها، طبيت لقيت سلالي نيج بيها من وجع ربع رجليها. ها لك وينك ما مشيت طيزك ما تريد تعرفك ام اختك بالسويد توصلك رسالة من على البريد. ها يبا احنا اعتزلنا ووصل صيتنا للسماء، وهذا المعك رافع على السكرجي دعاء تنتقب بخيال اختك الملقب سلال ما اختك ازماء. ها اليوم ليلتك راح اسوي احسان، انا نيت اختك اجهز اجراء لكم فاريخ ادبكم بالنحال وقتلكم وابني الحزاء. ها سكرجي دجة كلبجة تكون العير ترجع تضجة عير بطيزك كسر نتشتك تحسن وما حجة هسه طوبزته وبجة. سكرجي السحلبي امك للعير محتاجة، اهرب كل دجاجة على روحك روح لا تقضي حاجة. ابن القحبة لك والله ذم والله يسمع يحسب ظهري اخت ام انيجة. ها يا حكومة يا حرام يا حلال، كان على المايك خيال سكرجي سلال. ها سي تشاو.